السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لاشين ديالكم. احنا معاك. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لو بارتي نيميرو 7 في انفورماسيون اكسل اونلاين سور يوتيوب. كما سمعتوا معنا شفنا في الاول ديكوفيرت دون طابلو، تعرفنا على الانترفاس ديال الاكسل، شفنا لا جيستيون ديال لي كلاسور، كيفاش ندير لا جيستيون ديال لي فوي اوس لي كلاسور، كيفاش ندير لا سيزي ولا ندير لا موديفيكاسيون ديال لي دوني، شفنا لا سيليكسيون ولا مانيبيولاسيون ديال لي سيلول، شفنا لا ميزون فورم كيفاش نديروا لا ميزون فورم عادي وكيفاش نديروا لا ميزون فورم كونديسيونيل. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نديروا لا كرياسيون ديال لو غرافيك ولا كريير اون غرافيك، كيفاش نكريو واحد لو غرافيك. في هذا لو بوين ديال لا كرياسيون ديال لو غرافيك غادي نشوفوا ان شاء الله دو بوين. الاولى هي غرافيك اكسبريس والثانيه هو لاسيستونت غرافيك، يعني كيفاش نكتب واحد الغرافيك رابيد، ومن بعد كيفاش ندير لاسيستونس ديالو، يعني بزاف ديال الجهات، العنوان، كيفاش نبريزونطي لا ميزون فورم ديالو، بزاف ديال الحوايج اللي غنشوفوهم ان شاء الله. يعني هذا لو بارتي ان شاء الله يكون عندنا واحد لو طابلو. هذا لو طابلو هو اللي درنا في لو بارتي نيميرو 6 اللي درنا ليه لا ميزون فورم. كان عندنا واحد لو طابلو عادي ودرنا ليه لا ميزون فورم وعطاتنا هاد لو طابلو. هاد لو طابلو غادي اليوم ان شاء الله غادي نردوه يولي واحد لو غرافيك، يعني نردوه على شكل غرافيك. وبالنسبه لي غرافيك كاين بزاف ديال الانواع اللي غنتعرفوا عليهم اليوم ان شاء الله. نبداو في النقطه الاولى اللي هي غرافيك اكسبريس. بالنسبه لهاد الغرافيك، اول حاجه ملي كنبغي ندير واحد الغرافيك، اول حاجه كنديرها ملي كنبغي ندير واحد الغرافيك هو انك دير لا سيليكسيون ديال لي دوني. يعني خاصك سيليكسيوني لي دوني، هذيك لي دوني ديالي خاصني ندير لهم لا سيليكسيون. ابري ملي كندير لا سيليكسيون، ملي كنبغي ندير واحد الغرافيك، كتكليكي على الت في الكلافي الت بلس اف 1، يعني الت مع اف 1 وكتعطيك لو غرافيك ديالك ديريكتومون. يعني نشوفو في اكسل ملي كيكون عندنا واحد طابلو في الاكسل على هذا الشكل، كنبغيو ندير واحد لو غرافيك، كندير لا سيليكسيون ديال لا سيلول. هنا درت لا سيليكسيون من بي 4 حتى ل او 9. كندير لا سيليكسيون، ملي كندير لا سيليكسيون كنكليكي على الت في الكلافي الت بلس اف 1 وكتعطيني لو غرافيك على هذا الشكل. كتعطيني لو غرافيك على هذا الشكل. هادشي بالنسبه لو غرافيك اكسبريس، دايرك كتكري لو غرافيك ديالك. بالنسبه لاسيستونس غرافيك، لاسيستونس غرافيك كتمشي كدير لا سيليكسيون ديال لي دوني ديالك، ابري كتمشي انسيرسيون، ومن انسيرسيون كتمشي للغرافيك. غرافيك كاين عندك على شكل لي كولون، يعني على شكل ليستوغرام، على شكل لا ليني، وبالنسبه على شكل دائرات سيكتور، و لي بار بحال يكون هاد الشكل، بحال لي بوين، بحال اوتر غرافيك. حنا نمشيو هنا البوينتي ونكليكيو عليها باش تعطينا لي ديفيرون تيب ديال لي غرافيك اللي كاينين عندي. بالنسبه للهيستوغرام كتدخل هنا كتعطيك هيستوغرام وكتعطيك لي موديل ديال الهيستوغرام اللي كاينين. مثلا كتمشي لي كورب كتعطيك عاوتاني بزاف ديال لي تيب ديال لي غرافيك. ابري كتمشي هنا للسيكتور، كاين عاوتاني بزاف ديال تيب ديال لي غرافيك، وكاينين بزاف الانواع اللي تقدر تستعملهم ديال لي غرافيك. غنديرو حنا نختارو هيستوغرام. ملي كتختار هيستوغرام كتكليكي على اوكي، كتكري لو غرافيك ديالك. تقدر تبدل مثلا الطول ديالو بهذا الشكل. ملي كنصغرو نحطو هنا سي بون، نحطو هنا. هنا باش ندير لاسيستونس ديال لو غرافيك كاينين بزاف ديال لي بوطون. كاين عندي لا كرياسيون، كاين ديسبوزيسيون، وكاين لا ميز اون فورم. بالنسبه لا ميز اون فورم هي اني نبدل لا ميز اون فورم ديال لو غرافيك ديالي. هنا في لا ميز اون فورم كاين نبدل مثلا لو رومبليساج ديال لو غرافيك. بالنسبه لو رومبليساج ديال لو غرافيك كنمشي لا رومبليساج، نقدر نبدل لا رومبليساج من هنا. مثلا ندير لها هاد لو رومبليساج سي بون. كاين بزاف ديال الحوايج اللي تبدلهم هنا من لا ميزون فورم. وكاين عاوتاني عندنا لا كرياسيون. هنا بالنسبه لا كرياسيون كاين عندك امكانيه انك تبدل لي كولون مع لي ليني، يعني تقلب هاد الغرافيك الجهه ديال لي كولون تكون الجهه
ديال لي لين ولي لين يرجعوا لي كولون. كتكليك هنا كيرجعوا عندك الارقام في لي كولون كيرجعوا هادو في لي ليني. تقدر دير هكا وترجعوا لبلاصتو. عندك لا سيليكسيون ديال لي دوني. بالنسبه لا سيليكسيون ديال لي دوني تقدر عندها لا سيليكسيون كاينه من بي 4 حتى ل او 9. نقدر نبدل هاد لا سيليكسيون ديال هاد لي دوني ونبدل مثلا الا بغيت نسيليكسيو حتى لو ريزولطا ولا لو توتال ديال لي فوند. سي بون. كاين عندي اني نبدل الالوان ديال هاد لو غرافيك من هنا، ندير على هاد الشكل ولا هاد الشكل، ولا عندك بزاف ديال الاختيارات اللي تقدر تبدل بهم هاد الشكل ديال لو غرافيك ديالك من ستيل دو غرافيك. هنا كتسمى ستيل ديال لو غرافيك. كاين عندنا ديسبوزيسيون. هاد لا ديسبوزيسيون كاين فيها عاوتاني لو تيتر. يعني ملي كتبغي دير واحد لو غرافيك اكيد خاصك دير معاه واحد لو تيتر. هاد لو تيتر كيمشي هو تيتر دو غرافيك. وهاد لو تيتر فين بغيتي يكون، واش بغيتي كونسونطري يكون اوديسو داكشي اللي بغيتي انت مثلا بغا دير لي سونطري كتكليك على هكا كيكون سونطري على هاد الشكل وكتكتب لو تيتر ديالك، لو تيتر ديال لو غرافيك. بغيتي يكون اديسو ديرو على هاد الشكل. كتعطي لك هنا سوا هنا تيتر دي زاكس تاع هاد لي زاكس، زعما هاد لي زاكس دي سابسيس تقدر دير لهم لي تيتر ديالهم. هذا محور الافاصيل ومحور الاراتب تقدر دير لهم لي تيتر اوريزونتال فيرتيكال تقدر تبدلهم. هنا لي زاكس، هاد لي زاكس او لاكس اوريزونتال الا بغيتي تبدلو، بغيتي تردو لجهة اليمين مثلا ولا تردو اغوش على هاد الشكل. كاين عندك هنا كذلك لاكس فيرتيكال واش بغيتي تردو الفوق للجنب، على حسب داكشي انت كتختار كدير داكشي اللي عجبك في لو غرافيك. انا في الكادغيلاج واش بغيتي مثلا يكون عندك غرافيك مخطط، انا عندك دابا الخطوط ديال اللي هما اوريزونتال. مثلا بغينا نزيدو فيرتيكال نقدروا نزيدو حتى فيرتيكال، كتمشي هنا كتدير ليه فيرتيكال وكتختار. انا دابا واش بغيتي زعما يكون فيهم واحد الكثافه كثار بزاف على هذا الشكل ولا بغيتي غير يكونوا قلال. يعني في لاسيستونس دو غرافيك عندك بزاف ديال الاختيارات، عندك بزاف ديال الاختيارات اللي تقدر تختارهم ودير لاسيستونس دو غرافيك ديالك على كيف ما عجبك. باغي نحيدو حتى هادو اللي هما اوريزونتال كنمشي هنا كنمشي اوريزونتال كندير ليه اوكان كيتحيدو كاع هاد ما كيبقاوش عندي. سي بون. هادشي بالنسبه لا ديسبوزيسيون ديال الغرافيك. كاين بزاف ديال الحوايج هنا في لو غرافيك اللي تقدر تبدلوهم، مثلا في لا ميزون فورم، مثلا هاد الرومبليساج نبدلوه ندير هاد الرومبليساج على هاد الشكل. كاين بزاف ديال الحوايج اللي تقدر تبدل بهم لو غرافيك ديالك وتخدمو ودير ليه باش يبان. هنا درنا مثلا واحد ليستوغرام، هذا الشكل كيتسمى واحد الاستوغرام. مثلا تقدر تكري واحد غرافيك اخر ديال هاد لي ريزو ديال هاد لي توتال، مثلا هاد لي توتال ندير لا سيليكسيون ديال هاد لي توتال. ابري كنمشي لانسيرسيون ومن انسيرسيون ندير ليه ليني، ومن ليني مثلا نختار هاد الشكل. مثلا ندير ليه هكا. هذا واحد لو غرافيك عادي اللي كدير ليه واحد لو غرافيك واللي كتبان لك مثلا لي فون ديال لي فوندور لي فون ديال لي فوندور 2 3 ولو توتال اللي كيبيعوه لي فوندور في مونسيولمون مثلا في الشهر ولا في تريمستريال ولا يعني 3 شهور ولا مونسيال على حساب ولا انويل. ملي كتقدر تشوف المبيعات اللي كاينين عندك في لانتربريز باينين كلشي كيبان لك، حيت لو غرافيك هو واحد لوتي داناليز اللي هي افيكاس كتخلي لي دوني يكونوا فيزيبل. كنتمنى انكم استفدتوا معنا في هذا البارتي ديال لا كرياسيون ديال اون غرافيك اللي هي تري سامبل. بون كوراج لعاكم اللي عنده شي سؤال ولا شي حاجه ولا شي اضافه مرحبا. نزل حط لنا كومونتير ولا تواصل معنا في لاباج فيسبوك، حنا معاك. بون كوراج الله يعاونكم.